مهارت زانتا حقኛ أفكاريت زدل زنبرة من إسيو إزي من إسي صبوك منان ملكعن قرما موغسن زلو أزي مجو وديو حدا جزا مسحانتي كتخونن يا إلو زحريات صبغتي قال ليلا قبرة فقري متجمرة خعا دحر قروب جزا خعا نقزو عدما بماكينو حزوا خا خدا نافتي قزو مسبزها خا معزو بمرحو بتوبلي فقري بلا جزا نزي مسل ببالكا يدوس أبلو نتاقال بعينا الزاورتو أمو اتي جزا خا قعقلت زوازحو كينمو زي توقنا رسح نور أمو زي استعذبت قالكا أو زي خات نبر إلى حاتتو نسخة إنها تسكفة أو ببال ملس لأمه نعيس ناوزم سخا خنبر خحيس كان نمزيخا وا قروي تسكف النخا جزاخا زيت رخا سقوال كتعد بلتو إلى بورزي مع الزقب ما بلتو قدفات تخا تعذرت دحري قرو جزاون مسحان تقال تلاليا هم قدمو خعا نافتي رسح جزاخا حزوا خدا إذا قال زي أون كم تقدميت قال زجورتو جبرت وا اتي زجزا خدعة كم يوم يقريتا أو زي كفك لا يخليني إلى قديفات غدت اتي من إسين زن كل تقالات بمخدن ولا حنتي كراي ولن أقواداسي مرقي زفانون اتي من إسي بزحكيت أنحك مسحنت صبغتي قال ليلا جبرة فقرون جمرو نزاقوال إزي أون كم قدم نافتي رسح جزئيو حزواز خدا اتاقوال إزي كمتين كالتاقوالات أيكونتن اتي جزا نمرأي أفتي أو قدما زنورة وزلزل زبالة زنورة حلف كاك إرم إلى نافتي صفا خفلت اتي من إسيها أم زيادة نسخي أو زيزن حني أنا خا نمسحنا زخون قل نجار كمزيه إلو وعيو كاو جزا زوزا نساخ عابوتي كف إلاتو زنبرة السفا بمتنسا اتي جزا على عيلة زراسها أحقا حاسبا ولا ولا طعي جزا مسلتو اتي منسيكا كاو دقا مستملس اتي جزئو تغلى لا تغيرو ساريون تنحو اتي منسي اتاز دليا زنبرة سو يمانا سلاز رخبا أمنا أزي تحقوسا إتا من أسي نزاقال زيا نمركاو زقورة ميلاد أمبر جزء من رئيس لس أنا يكونن جزء أرسي ونيرو إتا مورال إذا زنتقا ناتنا دخم قنن هنقفنان ألنا نايب حقي زدالينا سبقا قرنتا دخم قننان كا ملوء كي قارونا بر قحف سلازلنا أيرحقنانيو أبزع عالم السبيلن تملالي خاجن ملأت كنخون إنا كابحنت فيديو رخيبة بصحو صغير كوازان تايا مهاري زان تامو ملو السبيلن جين كن ملالا تملالينا ملأتنا نايب حقي كازا زان تا بزح نقر تمهيرنا هنخون تسبي قبل لسو دماز وانا قلو ترينا كن رحو غزي وكنس قلو ترينا كن أرمان كن ملأن يزقن بينا كتاس خبز زانتا بزح نقر تمهيرنا نخون مباركة جيمرة كابل مسايسلر زنحكم كابل بيا مسكنكم للشانلنا حدش تزخونكم حواتي اشار سابسكرايب بمقار بيسوكنو كل جزا خمزو لكم متوعكم ما يفلين نالكم أبزي أكفل لكم باي كلو نزبقايو حدا جيزة حدا منفسه وأبو أفتي زنور اللبوتان بركان كسددو تقددو كبقاسون كاللو دما بزيقا مزحف قدسهم كالي سلسة نقرات مسؤم تمالو أتم أبو بجيزة المات نمزحف قدس نمنباو زحقزهم كندل كرزي نقهو وقحتاقا بدمسي نمنقاو كابدقاسهم زبارابرهم درهو كم أون كابوتان أبوتان مقعز تقوم أدقنورو الزمن فسوا أبو حدا مشاف كاو جزهم أو جزهم أزيم دخممو بمنبارو محدري انترخو بمبال أو كرو أو زنور عدي بموتا
ክሕድርዎ መሓተቱ እንተኾነ ግና ካብቶም ዝሓተትዎም ዋላ ሓደ እኳ ፈቃደኛ ኮይኑ ዝተረኸበ ይነበረን። ስለዚ ኣብ ጥቓ እቲ ዓዲ ሓደ ጉድጓድ በመርከቦም ኣብ ውሽጢ ኣትዮም ክሓድሩ ወሰኑ። ከም ወትሪ መጽሓፍ ቅዱስ ከንብቡ ቀንዴሎም ወልዑ እንተኾነ ግና ዝነበረ ብርቱዕ ንፋስ ኣጥፍኦ። ብዘይ ምኽንያት ክድቁሱ ብምሕሳብ ከኣጎቦ ምስኮነ ተኹላ መፅኡ ንተባዕታይ ደርሆኦም ኣንበሳ ድማ ንኣድጎም በልዖም። ዝተደራረበ ጉድኣት ዝበፅሖም እቶም ሸማግለ ከዓ ሓገዝ ንምርካብ ናፍቲ ኣውጥቆኦም ዝነበረት ዓዲ ምስ ተመለሱ ሸፋቱ ነቶም ነበርቲ ተዓዲ ብምልኦም ብምቕታል ንብረቶም ከዓ ብምዝራፍን ዕነ ዓዲ ኮይና ፀንሐቶም። እቶም ሸማግለ እዚ ኩሉም ብዝረኣዩ ግዜ እግዚአብሔር ማዕረግ ክንደይ ጽቡቕ ነገር ከም ዝሓስበሎም ኣስተውዕሉ። በቲ ምሸት ኣብቲ ዓዲ ከዓ ኣብ ሓንቲ ቤት እንተዝሓድሩ ነይሮም። ጉዳይ ናቶም ሸፋቱ ኮይኖም ምተቐተሉ ነይሮም። ቀንዴላቶም ንፋስ እንተዘየጥፍኣ ነይሩ ባና ብርሃና ብምርኣይ ኣብዚ ሰብ ኣሎ ብምባል ነቶም ሸፋቱ መሪሖም ምኾኑ ነይሮም። ተባዕታይ ደርሆኦም ከዓ ተኹላ እንተዘይበልዖ ነይሩ ካብኣቶም ሸፋቱ ተሓዊኦም ክሓድሩ ኣይምኽኣልን ነይሮም። እግዚአብሔር ኣብ ውሽጢ ክፉእ ነገራት ጽቡቕ ነገር ከምጽእ ዝኽእል ኣምላኽ እዩ። ስለዚ ኩሉ ግዜ ንኣምላኽ ንዝወረደኒ ሽግር ዝገጠመኒ ፈተና መንከራን ኩሉ ንጽቡቕ ስለ ዝገበርከልይ የመስግነካ ኣለኹ ንብል። ካብ ኣማርኛ ዝተተርጎመት መጽሓፍ እያ። ጽኒልኩም ስለ ዝሰማዓኩም ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ኣፍትገብሩን ጸምን ጸሎትን ጽኒል ይስማዓኩም። ካብዚኣ ድማ ብዙሕ ተማሂርኩም ትኾኑ ተስፋ ይገብር። እንተፈቲኹምዋ ሼር ላይክ ብምግባር ምትዓኹም ኣይፈልየኒ። ክቡራት ኣሕዋተይ ብኻልእ መደብ ክሳብ ዝምለሰኩም ድማ ሰላም ቀኒ